البارودي وابن الرومي قيس وكميت والشابي. ما أعظمهم يا أحبابي، ما أعظمهم يا أحبابي. أحباب أماسينا أهلا، أحباب ليالينا أهلا. فعرسنا في هذه الليلة عربي الأصل كريم المحتد والجد. هنيئا لكم النصر الذي أحرزتموه يا مولاي. والله إني لآسي على ما كان يا أبا العشائر، وكنت أود أن أريق دما عربيا. كلنا يعرف هذا عنك يا مولاي، ولكن ولكن ماذا يا أبا العشائر؟ إذن فك أسره وادفع فديته للروم. لا، حتى فك أسر كل أسير مسلم. فليس ابن عمي أفضل من غيره، وكل أسير له نفس الحق علي. ألم أقل لك إن قول الشعر لا يليق بأبناء الملوك؟ بلى، حدث هذا يا أبي، ومع ذلك لم تكف عن قوله. إذن فقد أمرك بقتلي وبأن أحبلي إليه عينيك. مكر مفر مقبل مدبر معا، كجلمود صخر حطه السيل من علي. أعد القهوة يا فتى، وهيئ الحطب لنشعل النار. قاربت الشمس على المغيب، احضر الشعر. عمتم مساء أيها السادة. عمت مساء. مرحبا بك عبيد بن الأبرص الشاعر الفح. لا شاعر إلا شاعركم ومضيفكم. هكذا كانت ليالينا شعرا ولهوا ولعبا. وبما كنت تريدني أن أشغل وقتي؟ ألم يكن لديك شيء جاد تعمله؟ سيدي سيدي، لقد هاجم بنو أسد أباك الملك وقتلوه غيلة. إذن فقد قتلوا ملكهم. أجل، وقبل أن يموت قال لي عقبة لبيك يا مولاي، إني هالك لا محالة يا عقبة. لا تقول قيس ليلى إن يكن في اسمه من قيس لفظ بعد أن. لا تقول قيس ليلى إن يكن في اسمه من قيس لفظ بعد أن. قيل يا شاعر دع عنك الغزل، فأبوك الملك الغالي قتل. علقت أشعاره ساعده قيصر الروم وبالحرب انتقم. علقت أشعاره ساعده قيصر الروم وبالحرب انتقم.